السلام عليكم شباب، شلونكم؟ حالكم؟ ان شاء الله زينين. بالبداية جمعة مباركة عليكم. طبعا اليوم دازين اروح اجيب كاهي، ان شاء الله اليوم نسوي vlog، بس تشوفوا يعني الشمس تقتل، يعني كل شي مبين. تدرون احنا قاعدين بالعراق العظيم، كل شي بيه. فهسه من هنا تنطلق رحلتنا الى ابو الكاهي. شباب، طبعا ذاك هو ابو الكاهي، هسه احنا وصلنا، فخليكم ويانا. السلام عليكم. شلونك؟ شباب، طبعا ما رحنا بعد واشترينا من ابو الكاهي، شوفوها كاهي، طبعا ما يبين. هسه بنرجع هناك البيت زين. بس احنا وين نروح؟ نروح لابو القيمر. طبعا شنو، ما احب القيمر هذا، احب النجوم. خلينا نشوف ابو القيمر، ما اشتري هذا العادي، ابو النجوم اسمه. شوف طبعا هسه ذاك ابو القيمر من ابو الاسواق، اروح اجيب هذا قلت لكم عليه النجوم. يعني ما تقول ليش ما اشتري من هذا القيمر، هو اللي كنت اقول لكم انا ما احب، احب هذا النجوم. بس خليكم نروح لابو الاسواق ونجي. ها شباب، هسه اشترينا هذا القيمر. هسه ما هو كله من بيتنا، هسه من نرجع البيت هذا راوي. هسه خلوني من نوصل بيتنا، من هنا الى البيت. شباب، طبعا هسه احنا نوصل بيتنا، طبعا الشمس تسقع صقع والله العظيم، شلعت فادي. النوبة الصبح، هسه لو تكون الظهر هم يقول ما يخالف. هسه هذا بيتنا، خلينا نفتح الباب. اهل الدار ماكو احد. شوفوا شباب، طبعا هسه احنا خلي بينكم قيمة كاهي والله صموم. وصلنا من يعني نهاية رحلتنا، ان شاء الله عجبك. اذا عجبك سوي like، اذا ما عجبك سوي dislike.